ستات البيوت كلها شاطرة جدا فيه وأساتذة، بس في برضو بنات لسه صغيرين لسه داخلين المطبخ جديد ومش بيعرفوا يظبطوه قوي، ومنهم طبعا بناتي. فأنا النهاردة هنعمله إن شاء الله بطريقة سهلة. المقدار اللي معايا على قد كيلو رز، أنا معايا كيلو رز مصري. بحط عليه كيلو ربع طماطم معصورة، ونص كيلو بصل مقطع قطع صغيرة، وثلاث حزم من الشبت والبقدونس والكزبرة، وكوباية زيت، ومعايا تقريبا كده كيلو ورق من الكرنب. في حلة على النار هنحط الزيت، ده تقريبا كده ربع كيلو زيت، وهنحط البصل. هنبدأ بقى نشوح فيه لحد ما يحمر كده علشان التسبيكة تبقى حلوة وحمرة. نقلب بقى كده ونلم الجوانب علشان مفيش حاجة تغمق مننا وتمرر معانا التسبيكة. أول بقى ما يحمر وياخد اللون الحلو الوردي ده، تمام كده. نحاول ما نغمقوش برضو قوي علشان ما يمررش معانا. هو كده تمام. هنضيف عليه بقى عصير الطماطم، ده كيلو ربع طماطم معصورة. نقلب بقى كده ونسيبه لحد ما يتسبك خالص. هو طبعا بياخد شوية وقت لحد ما المية اللي في الطماطم كلها تنشف، ويبقى في الحلة بس زيت وطماطم او صلصة طماطم، ويكون مفيهوش مية خالص. ده بيخلي الرز بتاع المحشي مفلفل وما يبقاش طري كده وملزق في بعضه. هنحط بقى التوابل بتاعتنا، بحط ملح وفلفل وكزبرة ناشفة، وبحط كمان نص معلقة من السكر علشان ما يعملش حموضة بعد الأكل. بيكمل بقى التسبيك بتاعه كده. بصي كده كده مفيش خالص مية في الحلة، الزيت بتاعه ظهر. هنجيب بقى الرز، طبعا ده مغسول ومتصفي. احنا بننزل بالرز على الطماطم ومش بنحط الخضرة دلوقتي، بنحطها في الآخر خالص علشان اللون بتاعها ما يغيرش وتفضل خضرة. الرز بقى بنشوحه تشويحتين كده والنار شغالة بس على نار عالية، علشان برضو لو الرز فيه شوية مية ولا حاجة فالمية تتبخر. نقفل بقى خالص عليه ونضيف الخضرة، شبت وكزبرة وبقدونس، حزمة من كل حاجة. احنا كده بنقلب والنار مطفية علشان الخضرة دي تفضل كده محتفظة بلونها وما تتبلش مننا. تمام كده. هننقله بقى في حاجة واسعة علشان يبرد ونعرف نحشيه. هنجيب بقى ورق الكرنب، ودي الحلة اللي هنحشي فيها، هي اللي كنا بنعمل فيها التسبيكة. هنرص فيها، انا برص في دي بالذات لانها ستانلس، ولو ما عملتش كده بيتلسع مني. فالافضل ان احنا بنحط تحتيه يا اما عروق الكرنب لو احنا سالقينه في البيت، يا اما شرايح كده من الطماطم، وممكن كمان شرايح من البصل. معلش بقى الورق الكرنب طلع سميك شويه، فمدي ايحاء ان الصباع يعني حجمه كبير، لكن انا في الاصل انا حاطه حبه رز صغيرين بس. الورق فيه عروق سميكه، طبعا ده عشان اداء الكرنب بتاع اخر الموسم، فهو كله كده في السوق. بصي احنا بنحشي يعني بنحط الرز كده في النص، منحطش كميه كبيره، واحنا بنلف نحاول نزق لورا علشان الصباع يبقى متماسك وما يفكش في اثناء السوا، ويطلع شكله حلو ومستوي من جوه. الطريقه الاولانيه دي انا كنت بعملها على ايديا. في ناس بقى بتحشي على طبق، برضو الطريقه دي سهله جدا، وكنت بعملها في ورق العنب برضو حلوه وبتنجز، على اساس ان هي اللي بيلف يعرف يضغط ويشد زي ما انا بشد كده لورا، فيطلع الصباع متماسك وما بيبقاش طري كده وداخله ميه كتير. وبالنسبه بقى للناس اللي بتشتكي ان بالذات ورق الكرنب بيستوي من الجناب وفي النص الحله لا، كذا حد قال لي قبل كده، فدي حركه بتخلي السوا كل واحد. انا بحط اي حاجه كده في النص، مثلا كوبايه اي حاجه، وبرص الصوابع المحشي حواليها. دي بقى الشوربه بتاعتنا اللي هنسقي بيها المحشي، طبعا محطوط فيها ملح وكمون، ولو عايزه شطه برده حطي. احنا بنشيل بقى الكوبايه اللي في النص دي، بيبقى اللي في النص فاضي علشان نحط فيه الميه بتاعتنا او الشوربه بتاعتي كان دسمها قليل شويه، فحطيت لها
معلقة من السمنة، ودي طبعا اختياري، لو الشوربة عندك دسمة خلاص ما تحطيش السمنة. بندوبها طبعا في سخونية الشوربة، وبنحط بقى الشوربة كده في النص. الحركة دي بتخلي المية توصل لكل الصوابع زي بعض، ما بتبقاش الصوابع لازقة في بعضها كده والمية مش عارفة تدخل ما بينهم. هنجيب معلقة برضو ونوسع كده ما بين الصوابع، ونهز كده في الحلة عشان المية تبقى واصلة. المية هنا واصلة لحد يعني تحت الصف الأخراني على طول، يعني يكاد يكون مثلا مغطية جزء منه. هنضيف بقى قطعة من الطماطم، برضو بتدي لون حلو وطعم حلو. لو عندك بقى غطا يعني يدخل كده زي الطبق اللي انا حطاه، انا ما كانش عندي فحطيت طبق البايركس، مش بيجرى له اي حاجه، بس بيحكم الصوابع المحشي ما تتحركش كتير اثناء الغليان وتفك. اول ما يبتدي يغلي كده هنوطي بقى البوتاجاز خالص ونسيبه يتشرب، ولما ميته تقل نرفع بقى الطبق او الغطا اللي احنا حاطينه علشان ياخد راحته في السوا. وهو كده كده خلاص ما بقاش يتحرك لان احنا موطيين النار والميه قلت. نسيبه بقى كده على نار هاديه لحد ما ياخد وقت السوا الكامل بتاعه. كده خلاص شرب ميته واستوى وبقى حلو جدا. هي بس يعني حته ان الورق كان عريض شويه والعروق سميكه فيه، ادت شكل للصباع ان هو حجمه كبير، بس هو كان صغير والله. وصفتنا خلصت، ويا رب تكون عجبتك وتكون سهله عليكي. ولو عجبتك الوصفه ما تنسيش في اللايك.